قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت جميلة بتدخل في جواز مزيف مع أكتر شاب بتكره عشان تترقى في العمل. فيا ترى يحبوا بعض ولا يفضلوا يتخانقوا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع أوك وسون وهي رايحة بعد ما عرفت إن أمها ماتت وهي في دار الرعاية وبتبكي، وبيفتكر معاملتها معاه وبيبكي برضه، وهي بتكون بتفتكر كل حاجة خاصة بيها، وبيروح لقاعة العزاء وبتروح تحضن في يون وتشي علشان امها اللي ماتت دي، وبيبكوا عليها بشكل كبير ومش مصدقين انها ماتت فجأة كده. فبيعدي الوقت وبيروح يكتبوا شهادة الوفاة ومش عارفين امها كانت بتنتمي لأي عشيرة، واللي اوك بيكون عارف ده وبتقرر تكتب اسمها انها صاحبة العزاء، وبتختار التحضيرات اللي هتحصل، واللي بيكون هيون جاب لهم ورد كتير بعد ما عرف، والكل بيكون بيحضر العزاء ده وبيتمنوا انها تكون مرتاحة. بس سون بتفضل تبكي ومش بتقدر تمنع نفسها، وسط متابعة من يون وتشي وكمان اوك اللي بيبكوا كلهم سوا. فبتمشي تشوف ان مفيش اي حد راح ليها على عكس باقي الناس، واوك بيطمنها ان الناس هتيجي وان هنا زمايلها بيجوا بالفعل وبيهونوا عليها، وبيعرفها في ان امها كانت بتدخن كمان، وبيروح عشان ياكلوا وبيتكلموا على اللي كان بيحصل زمان وبيحاولوا يلطفوا الجو. واوك بيشوف انها منغمسه مع اصحابها دول، وبتروح تشوف ان في ناس كتيره جت وشايفه في ان امها كانت بتهتم بالناس وهي كمان، وتشي بتعرفها في انها انفصلت عن يونغ وهتنجب الطفل علشان يومها كانت حابه ده وعايزه تعيش عمر طويل وبتفتكرها دايما، وزمايلها بيمشوا وبيسيبوا سون، فالكل بيروح يمشي وبيودعها، واوك بيتابع انها حزينه وبيعطي لها الورقه عشان تكتب جنب اسمها كل الاشخاص اللي كانت بتتبناهم، وبتشكره على انه كان موجود معاها وقت ما كانت وحيده، وبيحضنها وبيوعدها انه مش هيخدعها خالص، وهي بتتاثر فبتروح تودع بابا وامها هما جنب بعض، وبتخلي يون تبكي بما انها اول مره تيجي لهنا، واوك بيعرفهم في ان جدته ماتت هنا برضه، وكل واحد بيتكلم على امه، واوك بيتاسف ليها علشان ما عملش بوعده، وتعويضا عن ده هيفضل جنبها على طول، وبيمشي معاها وبيمسك ايدها، وبتفتكر كلامه عن وعوده لامها وبتقول له ان ما عادش ملزم بالوعد دي وبقى حر ولازم يهتم بنفسه ويشوف نفسه هو الاول علشان عاش حياته كلها عشان خاطر امه وجدته، وكان بيستحمل وشايف هيعمل ده معاها وهي مش عايزاه يبقى كده، ومش عايزه تكون سبب انه يكون مش كويس وانها تكون متحمله خسارته هيكون عبء كبير عليها، وعشان كده بتقرر تسيب ايده وعايزاها سعاده لاخر مره انها تكون صادقه مع نفسها، وبتشيل ايده من خاتم الجواز بتاعهم وبتمشي وبتسيبه واقف حزين زي ما هو وبيبكي، وهي كمان بتمشي وحيده وسط متابعه يون وتشي ليها وشايفين اللي حصل، في حين ان اوك بيكون لسه هناك وبيبكي وواقف عند قبر جدته بوك. فبيعدي الوقت مع سون اللي يوم بتهتم بيها وكانت عايزه انها تستنى على اوك بعد اللي هو فيه ده، وسون شايفه في ان لو كانت استنت ما كانش هتقدر تبعد عنه، وعايزينها انهم يعملوا كل حاجه مع بعض، بس هي شايفه في انه زي الاطفال مش بيسيب كل حاجه بسهوله، وان اوك اثر فيها كتير وحبيته وما كانتش عايزه تسيبه وبتبكي كتير. فبيكون مروح وهي بتدخل اوضتها في الوقت ده وبيكون مش عارف يروح ليها ولا لا، وبيفكروا ببعض هما الاتنين ومش عارفين يتصرفوا ازاي، خصوصا اللي بياخد هدومه وبيمشي من المكان كله وهو مش عاوز ده وبيكون رافض يسيبها اصلا، بس بيكون مجبر على اللي يعمله ده. فبيعدي الوقت مع افتتاح كلب للتعليم للملعب اللي في الميتم واللي الكل بيكون فرحان بيه، وطبعا بوجود هيون ويوهان وجاي وكلهم بيتصوروا وبيفرحوا بهيون بشكل كبير، واللي بيتبسط بالاطفال بس سون بتكون مش طايقاه خالص، وغونغ بتيجي وبتكون شايفاه باللي بتعمله اصلا، ولما بتشوفه بتروح تجري ليه على طول وبيتفاجئ منها وبيقرر ياخدها وبيعرفها في انها لازم تكون في المطار علشان اوكا هيسافر النهارده وعاوزها تروح معاه ويوصلها اصلا، بس بترفض وبتروح تجري على طول وبتقرر تكمل، بس بتفتكر ان الزي ده كان اوكا هو اللي لابسه اصلا وبتكون لسه بتفكر فيه. فبنروح لاوكا وماشي وبيلاقي جانغ هناك مستنيه، وكمان هيوم بيكون مش عاوزه يمشي وقرر انه يفضل معاه ويتراجع عن كلامه وتهديده ليه، وجانغ بيعرفه في ان كل حاجه مستنياه هناك، وباين انه خايف وقلقان عليه ومفيش حد عاوزه انه يمشي خالص عشان هم حبوا وجوده، واوك بيقول ان هو اخوه، وده بيفرح هيون جدا وبيقرر يمشي على طول وسط وجود بوك اللي بيروح يعرفه رسالته ليه اساسا وبيفضلوا يتجادلوا كعادتهم. فبنروح مع يون اللي بتروح تعرفها في ان اوك سافر خلاص، وعشان كده بتقرر انها تروح تقرا الرساله بتاعته اللي بيهنيها على جوازهم، وبتفتكر كل المواقف اللي كان فيها معاها ووقت اعترافه بحبه لها كمان، وبيتمنى انهم يكونوا كويسين سوا وانها تلاقي الحب الحقيقي اللي كانت بتدور عليه وتكون كويسه، وبتتمنى لها الحظ كويس من زمان وده اللي هي بتحبه، وبتكون بتتمنى ليه كل حاجه كويسه، وبتروح تهتم بالقطه بيبي وده اللي فاضله من اوك اصلا وعايزه تتقرب منها اكتر.
فبيعدي 6 شهور مع بوك وهو مع جيونغ اللي بتكون لسه متسلطة عليه زي ما هي، وعشان كده يوم بييجوا بيعرفوا في انه ينفذ الخطة بتاعته وبكده يتجوز البنت اللي بيحبها، وعشان كده بيقرر انهم يتعشوا بكرة. هو بيكون مش موافق على يون، فبنروح ليون اللي بتخلص العمل وبتفرح وبتيجي عشان تنام، بتكلم المديرة وبتشكرها على اللي عملته وبتكون عايزة تقابلها. فبنروح لتشي اللي شايفه ان يونغ بيغير الاستوديو وبتقرر تروح عشان تاخد مالها، وبتروح وهي حامل وبتشوف ان يونغ بقى عنده كرش كمان وبتنصحه. فبنروح ليوهان اللي بيكون مع سون، ومن الواضح انهم اشتغلوا سوا عشان بقى في شركتها اللي لسه بادئه، وقررت انها تسيب الشركه لما وجاي نجح وهتكون كويسه وهتلزم كل بالتعليم. فبتشوف ان يوهان عاوز يستقال ويمارس البرمجه، وعشان كده بتعرض عليه انه يشتغل معاها وبتكون خليته يعمل ده وبتشجعه في انه يعمل اكتر من مهمه، لغايه ما بيجي لهم التمويل وبيرضى عليها انها تاخد التمويل ده من هيون، بس بترفض طبعا. فهيون بيروح عشان يتقابل مع عيلته ومعاه الورد ده، وفجأة بيلاقي أخت صاحبة المعرض واللي قابلها وبيكون مصدوم إنها ليه موجودة هنا أصلا، وشايفة في إن ده ميعاد متدبر وده بيتصدم بشكل كبير. فهنا يوم بتروح تتعرف على المتدرب الجديد واللي بيكون مكسوف منها عشان هو معجب بيها وبتستغرب. فيوم بيتكلم مع دي عشان هم عملوا ميعاد متدبر من غير ما يعرفوا أي حد، وبتقول إنها مش عايزة تتجوزه وبتشتمه وبتحرجه على طول. فيوم بيجي لها عرض انها تروح محاضره في جامعه، واللي بيرن على مديرتها وفجاه الشخص اللي معاها بيمشي، وفجاه بتشوف او بتتخيل انه موجود وبتقرر تروح وراه، بس بتلاقيه مع بنت تانية. وفجاه بتشوف هيون وهو مع البنت دي وهي بتفضل مصدومه وبتاخد الورد وبتتصور معاه وبتكون مصدومه جدا، وهما بيشوفوا بعض وبتخيلوا البنت اللي بتضايق عليها ده، ولما بتيجي تروح ليه بتكون هتقع بس الشخص ده بيلحقها على طول. وهنا بتقرر انها تضايق هيون زي ما حصل. فبوك بيشوف ان الميعاد منفعش، وجينغ بتكون بتكتب في قصص زي يون كده وبتكون فرحانه، فيون بتمشي مع يون وبيلوموا بعض على اللي حصل ده. فتشا بتخلص عمل وهيونغ بيعرفها في انها حبيبته اللي بتحبه فعلا وبتخاف عليه وعاوزها تسامحه ويكون معاها ويكون بالطفل، بس بترفضه وعشان كده بيروح يحضنهم سوا. فبتروح مع سون ويون وبيحتفلوا بالطفل وكمان عيد ميلاد سون، وتشي بتديها هديه من اللي بتتصدم انهم لسه بيتكلموا اصلا. فبتروح تشوف الهديه وشايف انه بيعرف يوفي بوعوده، وبيجي لها رساله علشان قررت تبيع البيت ده وهي مش عايزه. ولما بتدخل بتشوف وهو مع البنت دي وفرحان، وبتروح تتابعهم وهي حزينه. ولما بيمشي السمسار بيأكد عليه وانه اكيد بيحب البنت اللي معاه، بس بيكون حزين فعلا. فبنروح لسون وهي مع عشان يقابلوا مستثمر جديد واللي هيكون هيون، وبيشجعها انهم يعملوا كده وبيحاولوا يخليه كويس ويدوم استثمار رغم انه مش عايز وبيمشي على طول، بس بيكون وافق على ده وبيفرحوا. فبتشوف زمايلهم بيتكلموا على ان رجع عشان زفافه. فيوم بتوصل وهي خايفه وبتقرر تركز على واحد عشان ما تتوترش، واللي بتلاقي هيون وبتركز عليها بتفرح جدا من الطلاب دول، وبيروح ليها وبيفرحها. فبيروح يعرض عليها انهم يخرجوا في اماكن كتيره وبيعملوا ده سوا وبيفرحوا وبيعملوا معاها كل حاجه بيحبوها. فبيتصوروا سوا كمان وبيبعت لها صورها وبيقدم لها خاتم وبتوافق عليه، وناويين يفضلوا سوا على طول وبتبوسوا، وبتكون فرحانه كتير هو كمان. فسون بتشوف خاتمها مع وبتكون حزينه جدا، وبتشوف ان المتجر اتقفل اللي كان كل ذكرياتهم سوا فيه وكل الاحداث اللي حصلت معاهم، وبتكون بتبكي كتير. وفجأة بيجي وبتستغرب منه وبتشوف انه اتجوز وبتهنيه، وبتكون مش قادرة تيجي الزفاف ومستغرب ان ده بس اللي هتقوله، وبتعرفه انه كان السبب في التدخين وبتفرح وبتمشي. فبيروح وراه وشايف انها مش ناسياه ووحشها وندمانة عشان اتخلت عنه، وده اللي بتأكده علشان هي مش قادرة تنساه بس عايزاه يكون حر ويعيش حياته، وانه برضه اشتاق ليها. وبيديها دي عيد ميلادها وبيعرفها في انه مش هيتجوز عشان هو رجع في المكان اللي حبه، وبيروح يحضنها عشان هو بيرتاح معاها، وبتقرر تاخده عشان ينام وهي معاه وفرحانه انه رجع لها من تاني. فبيعدي اليوم ومش بتلاقيه جنبها في البيت خالص وبتحزن، بس فجأة بيجي وبتزعق فيه علشان هو كان بيجيب طعام وفكرت انه اختفى، وبيوريها خاتم اللي لبسوه من تاني وبيحضنوا بعض وبيعترفوا بحبهم لبعض وبيبوسها كمان. وقصتنا بتخلص علينا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان تتابعوا ملخصات تانية كتير. سلام.